إذا صح أن الإسلام هرم، هذا الهرم مقطع إلى 4 مقاطع. أعلى مقطع هو العقيدة، وهو أخطر ما في الدين، فإن صحت صح العمل، وإن صح العمل سلم الإنسان وسعد في الدنيا والآخرة. كلام دقيق. إن صحت العقيدة، بتعبير معاصر إن صح التصور، إن صحت العقيدة أو صح التصور صلح العمل، وإذا صلح العمل سلم الإنسان وسعد في الدنيا والآخرة. وإن فسدت العقيدة أو فسد التصور شقي الإنسان في الدنيا والآخرة. تقريباً العقيدة يمثلها الميزان، والخطأ الكبير الذي لا يصحح هو الخطأ في الميزان نفسه. إذا في ميزان غير متساوي، لو استخدمته 1,000,000 مرة، في كل هذه المرات الوزن غير صحيح، في خطأ بالميزان. أما الخطأ في الوزن لا يتكرر. لو وزنت حاجة وتوهمت الكيلين كيلو، هذا خطأ لمرة واحدة. فالخطأ في الميزان لا يصحح، لكن الخطأ في الوزن لا يتكرر. فأول مقطع في الإسلام الهرمي العقيدة. إن صحت صح العمل، والإنسان سلم وسعد في الدنيا والآخرة. وإن لم تصح العقيدة ساء العمل فشقي الإنسان وهلك في الدنيا والآخرة. يعني كمثل صارخ، أنت راكب مركبة وفي لوحة البيانات تألق ضوء أحمر. إذا تصورت أن هذا تألق تزييني ليسليك في الطريق، فتبعت السير، احترق المحرك وتوقفت السيارة وتعطلت الرحلة وألغي الهدف. وإن فهمت هذا تألق تحذيري، أوقفت المركبة وأضفت الزيت وسلم المحرك وتابعت السير وبلغت الهدف. كم هو الفرق كبير بين أن تتصور هذا التألق تزييني أو تحذيري. مثل آخر، أنت مظلي، وحينما انطلقت بمظلتك من الطائرة لا تعرف ما شكل هذه المظلة، أعطوك إياها كحقيبة تفتح في أثناء الهبوط. يا ترى دائرة، بيضوي، مستطيل، مربع؟ عدم معرفتك بشكل المظلة لا يقدم ولا يؤخر. يا ترى كم حبل؟ الحبال من خيوط طبيعية أم صناعية؟ ما ألوان هذه الحبال؟ ما قطر هذه الحبال؟ قد تجهل مئات المعلومات، وهذا الجهل لا يؤثر في نزولك سالما، إلا معلومة واحدة إذا جهلتها نزلت ميتا: طريقة فتح المظلة. فالعقيدة بتمثل طريقة فتح المظلة، والعقيدة بتمثل تألق هذا الضوء. لماذا؟ فقضية حضور درس علم ليست قضية مزاجية وعلى وقت الفراغ وشيء ثانوي، حينما أرى وقتاً فارغاً أذهب وأحضر درس علم. لا، قضية طلب العلم مطلب مصيري، يعني طلب علمك يحدد مصيرك. يجب أن تعلم علم اليقين. ما في مشكلة على سطح الأرض بال5 قارات ومن آدم إلى يوم القيامة إلا بسبب خروج عن منهج الله.
إلا بسبب خروج عن تعليمات الصانع، وما من خروج عن تعليمات الصانع إلا بسبب الجهل، والجهل أعدى أعداء الإنسان، والجاهل يفعل في نفسه ما لا يستطيع عدوه أن يفعله به. والجهل أعدى أعداء الإنسان، والجاهل يفعل في نفسه ما لا يستطيع عدوه أن يفعله به.